طبعا هو هذا يعني العيد مش زي أي عيد حلو، لأنه الدنيا حرب وفاقدين أهلنا. إنه رحت أشوف مين الجثث الموجودة، الصدمة كانت إنه الكل مستشهد. الهلال عندنا في غزة قاعد فيه 7-8 أيام في قلبه يعني نور. طبعا ضل 6 أطفال وأنا معاهم. طبعا أنا أكبر واحد في العيلة هذه. 7 أطفال، من كل عم 7 طفلين تقريبا. أنا لازم أكون أبو وصاحب وأخو وسند وعم وسيد، وكل إشي هم بتخيلوه أنا لازم أكون إلهم. اقف. اقف. تعال معي يلا. خاف تركب ايه؟ دلوقتي ما ينفعش من ورا. اجري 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 اجري. السنة اللي فاتت يعني كنت أطلع بالعيد أنا وماما، أنا وبابا يعني بنجيب أغراض للعيد، بس السنة هاي أنا فقدت ماما وبابا وخواتي. طبعا إحنا كنا زمان بالعيد نشتري كعك نعمله في البيت، كنا نشتري الفسيخ ونخزنه للعيد. طبعا كنا كمان نعمل سماقية تحت في بيت ستي. أما لقيت ولا في أكل زي هيك، يعني ما فيش موجود فسيخ بالسوق، ولا في كعك ولا في سماقية ولا في حضن أم وأبوها. أنا لقيت متمنية إنه نرجع على الشمال حتى أزور ماما وبابا وأهلي وأرجع على البيت. تعالي جنبي. خذ امسك. يا عيني يا عيني كتار. يلا كل عام وانت بخير. الساعة هي 12 هي 3 هي 5. لقيت مرحلة الفوق يعني تنزلها. حبينا فكرة نعمل إنه كعك ونفرح الأطفال ونخف عليهم ضغوطات الحرب، وقمنا بتجهيز الأغراض وسجلنا إيش بدنا للكعك ومكونات الكعك، وبالنسبة للأسعار تسألوش عن الأسعار، الضعف 3. وهيك بلشنا نلف بالكعك، يعطيهم العافية. اشتغلناهن على الفرن بما إنه لا في غاز ولا كهرب، اشتغلناهن على الفرن وعلى الحطب، اشترينا الحطب وبلشناهن وزعناهن على الأطفال. طبعا فرحة الأطفال كانت لا توصف. كل عام وانت بخير.